ضف قليلا من العسل والليمون إليه. يبدو رائعا يا حبيبي. أهلا ومرحبا بالجميع. يسعدنا جدا وجودكم معنا في الحلقة الثالثة من سلسلة الوقاية من أمراض الشتاء. لو المحتوى ده بيفيدكم ما تنسوش تدعمونا بالإعجاب والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. النهاردة معي الخبير صالح عشان نجاوب على أسئلتكم بوصفات طبيعية وفعالة. يلا بينا نبدأ. طيب يا صالح، خلينا نبدأ بأول إحساس كلنا بنكرهه، الخروشة أو الخدش البسيط اللي بيبدأ في الحلق. ده اللي بنحاول نتجاهله لكنه غالباً بيكون بداية المشكلة. إيه أول حاجة نعملها فوراً كحل سريع ومباشر؟ سؤالك في مكانه تماماً يا علي، لأن التدخل السريع هنا هو كل حاجة. أحسن طريقة نتعامل بيها مع البداية المزعجة دي هي إننا نهاجم المشكلة في مكانها مباشرة. وعشان كده خط دفاعنا الأول هيكون غرغرة قوية ومجربة. الطريقة بسيطة جدا وممكن أي حد يعملها في دقايق. كل اللي محتاجينه هو إننا ننقع شوية ورق مرامية في مياه سخنة زي ما بنعمل الشاي كده لمدة من 5 ل 10 دقايق. بعد كده نصفي المياه دي ونضيف عليها معلقة عسل طبيعي وعصرة ليمون بسيطة، وبس كده نستخدم المحلول الدافي ده للغرغرة. السر كله هنا. شوف إزاي المكونين دول بيكملوا بعض. المرامية ليها خصائص قابضة، يعني بتساعد على انكماش الأنسجة الملتهبة اللي بتسبب الألم، وفي نفس الوقت العسل بيجي ويعمل طبقة حماية على الحلق يهديه ويرطبه، فكأن واحد بيعالج الالتهاب نفسه والتاني بيخفف الألم فوراً، والاتنين مع بعض بيحاربوا أي ميكروبات. والجميل إن ده مش مجرد كلام ووصفات شعبية، لا، العلم بيأكد الكلام ده. أبحاث منشورة في مجلات علمية مرموقة زي مجلة الكيمياء الزراعية والغذائية بتؤكد فعالية المرامية كمضاد للميكروبات، ومجلات تانية موثوقة بتتكلم عن فعالية العسل كعلاج آمن وفعال لتهدئة التهاب الحلق. احنا ببساطة بنجمع بين قوتين الطبيعيتين العلم أثبتهما. تمام، دي وصفة ممتازة كخط دفاع أول. لكن لنفرض إننا اتأخرنا شوية والموضوع كبر، يعني الألم في الحلق بقى شديد ومستمر. هل في حل أقوى للمرحلة المتقدمة دي؟ أكيد. هنا بقى بننتقل لسلاح أقوى شوية، وهو الدردار الأحمر. ممكن ما يكونش معروف للكل لكن مفعوله لا يصدق. لما بنخلط مسحوق لحاء الشجر ده مع مية دافية بيتحول لمادة لزجة شبه الجل. المادة دي بتعمل زي ضمادة داخلية بتغلف الحلق الملتهب بطبقة حماية تهديه وتخفف الألم فوراً، والأهم إنها بتدي فرصة للأنسجة إنها تتعافى. واللي يدينا ثقة أكبر في العلاج ده هو إنه معتمد من جهات علمية موثوقة. لجنة A في ألمانيا، ودي تعتبر مرجع عالمي في طب الأعشاب، وافقت رسمياً على استخدام الدردار الأحمر لالتهاب الحلق والسعال، وده يعتبر ختم جودة وتأكيد قوي على فعاليته وأمانه. ممتاز، يبقى كده حلينا مشكلة الحلق. طيب ننتقل للمشكلة التانية اللي مش بتقل إزعاجاً أبداً، انسداد الأنف والاحتقان. الإحساس ده بالخنقة والصداع وصعوبة التنفس. إيه الحل الطبيعي ليه؟ عشان نعالج انسداد الأنف هنرجع لواحدة من أقدم الطرق وأكثرها فاعلية، استنشاق البخار. لكن إحنا هنطورها شوية ونضيف عليها زيوت عطرية قوية عشان نحولها لعلاج حقيقي للممرات التنفسية. الطريقة سهلة جدا، بنجيب وعاء كبير ونحط فيه مياه مغلية، وطبعا ناخد بالنا كويس جدا. نضيف كام نقطة بس من زيت الأوكاليبتوس وزيت النعناع. بعدين نميل فوق الوعاء ونغطي راسنا والوعاء مع بعض بفوطة عشان نعمل زي خيمة بخار صغيرة، ونتنفس بالراحة وبعمق المدة من 5 ل 10 دقايق، وهتحسوا بالفرق فورا. السر هنا في الثنائي القوي ده. زيت الأوكاليبتوس فيه مركب اسمه اليوكاليبتول، وده معروف علميا بقدرته على إذابة المخاط وتخفيف الاحتقان. أما زيت النعناع ففيه المنثول، وهو اللي بيدينا الإحساس المنعش بالبرودة وبيساعد على فتح مجرى الهواء. وهنا لازم نقف عند نقطة مهمة جدا تتعلق بالسلامة. لازم نكون حذرين للغاية مع المياه المغلية عشان نتجنب أي حروق. وفي حاجة تانية، السيدات الحوامل أو أي شخص بيعاني من الربو أو مشاكل تنفسية مزمنة لازم يستشيروا الطبيب قبل ما يستخدموا الطريقة دي، لأن الزيوت العطرية ممكن تكون قوية جدا في حالتهم. تمام، كل العلاجات دي ممتازة للأعراض المباشرة، لكن هل في حاجة نقدر نشربها عشان نقوي الجسم نفسه من جوه؟ يعني مشروب يساعد جهاز المناعة إنه يحارب الفيروس نفسه ويسرع عملية الشفاء كلها؟ سؤالك ده هو الزبدة يا علي. أكيد طبعاً، عشان نعالج السبب مش العرض بس، إحنا محتاجين مشروب يقوي المناعة. وهنا بيجي دور شاي الأعشاب القوي اللي بيجمع بين مكونين استثنائيين. المشروب ده
بيعتمد على بطلين. الأول هو الريحان المقدس أو اللي بيسموه التولسي. في الطب الهندي القديم ده معروف بملك الأعشاب لقدرته الخارقة على تعزيز المناعة ومحاربة الفيروسات. البطل الثاني هو الزعتر اللي فيه مركب الثيمول، وده مطهر طبيعي قوي جدا بيساعد على تنظيف الجهاز التنفسي ومحاربة أي عدوى. ومرة تانية العلم في صفنا. الدراسات أثبتت إن التولسي بيحسن فعلا من استجابة الأجسام المضادة في الجسم، والزعتر الأبحاث اللي عليه لا تعد ولا تحصى وكلها بتأكد نشاطه القوي كمضاد للميكروبات. يعني ده مش مجرد شيء أعشاب، ده دعم حقيقي لجهاز المناعة. والآن بعد كل الوصفات المتخصصة دي خلوني أشارككم وصفتي الخاصة اللي بسميها الوصفة الذهبية. ده مشروب شامل بعتبره الحل المتكامل أول ما أحس بأي بوادر تعب، لأنه بيجمع فوائد كتير في كوباية واحدة. مكوناته بسيطة وموجودة في كل مطبخ تقريبا. هنحتاج مياه دافية، عصير ليمونة كاملة، معلقة عسل طبيعي، كام شريحة زنجبيل طازج، ورشة قرفة ورشة قرنفل. الخلطة دي فعالة جدا لأننا جمعنا فيها قوة الزنجبيل المضادة للالتهاب مع قوة العسل والقرنفل المضادة للفيروسات، وكمان فيتامين سي من الليمون والقرفة اللي بتدفي الجسم. يعني ده جيش متكامل في كوباية واحدة بيحارب نزلة البرد. شكرا جزيلا يا صالح على الوصفات القيمة والعملية دي. قبل ما نختم، مهم جدا إننا ننتقل لكام نصيحة ختامية وتوضيح ضروري. حابين نأكد إن كل المعلومات دي هدفها تثقيف فقط، وهي لا تغني أبداً عن استشارة الطبيب المختص. لو بتعانوا من أي حالة صحية، التشخيص والعلاج لازم يكونوا تحت إشراف طبي، ورجاءً محدش يوقف أي أدوية موصوفة له من غير ما يرجع للطبيب المعالج. ونتطلع نشوفكم في الحلقة الجاية من سلسلتنا، واللي حنتكلم فيها عن موضوع بيتطلب كتير جداً: تخلص من السعال نهائياً، أقوى الوصفات الطبيعية للسعار الجاف والمصحوب بالبلغم. علي. وفي النهاية، أسرة روائع الأعشاب وأسرار الطب البديل بتتمنى لكم جميعا دوام الصحة والعافية. دمتم في حفظ الله ورعايته، وإلى اللقاء.